Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, chers élèves, bienvenue sur votre chaîne Biad Mustafa. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va voir la science sur la trigonométrie. Exactement, faire de la science, on va voir des formules à retenir, les خصهم يتحفظوا تيساعدونا في les exercices. Donc, parmi les formules, bien les relations اللي غادي نعطيكم دابا كاين عندنا واحد deux formules كنسموهم formule de linéarisation. Formule de linéarisation. Et d'ailleurs, la linéarisation, on va parler بزاف يعني l'année prochaine, le deuxième baccalauréat, les nombres complexes. On va voir exactement je vais t'en bien exactement, d'accord? Pour l'instant, les formules les خاصكم تعرفوا لكن سموهم formule de linéarisation كاين عندنا deux formules ou bien deux relations. كاين عندنا الريلاسيون الاولى اللي هي cos a au carré كتساوي 1 plus cosinus ديال 2a على 2. وكاين عندنا sinus ديال a au carré كتساوي 1 moins cosinus ديال 2a sur 2. دونك كيتشابهوا. cos carré كتساوي هاد ليكسبرسيون هنا كاينه بلس و sin a au carré كتساوي ميم اكسبرسيون غير في بلاصه بلس كاينه هنا موان. هاد لي دو ريلاسيون اللي عطيت لكم بيان هاد لي دو فورمول كنسموهم لي فورمول دو لينياريزاسيون. في الحقيقه هاد لي دو فورمول جبدنا من واحد القاعده اللي كنت ديجا هضرت عليها في واحد الفيديو سابق، حتى هي واحد الفورمول اللي خاصكم تحفظوا. كنعرفوا ان كوس ديال 2 شنو كيساوي 2 كوس ديال a au carré moins 1. D'accord? Ou bien cos ديال 2 كيساوي 1 moins 2 sinus carré. هاد الريلاسيون هادي غادي تعطينا هاد الاولى هادي. يسوفي هاد موان 1 نحولها للجهه الاخرى اش تولي عندي 1 بلس كوسينوس ديال 2a وهنا غادي تبقى 2 كوس a au carré. وإلا قسمت هنا على جوج وهنا على جوج غتمشي هاد جوج مع جوج وغتولي هاد الفورمولا اللي نحصلوا عليها تكون هي هاد الاولى. داكوغ إلى تري كلير ماتنون كوس a au carré كتساوي 1 بلس كوس 2 على 2. بالنسبه للثانيه تنعرفوا ان كوس ديال 2 نقدروا نكتبوها كوم سا هي 1 موان 2 سينوس ديال a au carré ياك. غنشد هاد لو تايم نجيبو هنايا تولي 2 سينوس او كاري ديال a تبدل هاد لو سين هاد لو غتبقى في بلاصتو غادي نحولها للجهه الاخرى تولي كوسينوس ديال 2 اي باغ لا سويت الا قسمنا هنا على جوج وهنا على جوج هاد جوج غتمشي مع جوج هداكشي اللي غادي نحصلو عليه راه هو هاد الريلاسيون هادي. داكوغ سين كاري هي 1 موان كوس 2 سور 2. دونك الا تنساو علينا هادو راه يمكن لينا ديما نرجعو للريلاسيون اللي هي تنعرفها كوس 2 كتساوي هادي و بيان كتساوي هادي ومن بعد تنجبد هاد لي دو راسيون. مي الا حفظتهم غيكون سي ميو. داكوغ تري بيان. نتوما تديروا شي طرق اللي تساعدكم على الحفظ دغيا يعني شي حاجه اللي تبقى لك في دماغك واحد مده طويله. داكوغ تري بيان. دونك قلنا هادو كنسموهم لي فورمول دو لينياريزاسيون. فاش يقدروا ينفعونا هاد لي فورمول؟ يقدروا باغ اكزومبل مثلا نقدر نقول لك كالكولي كوس ديال بي سور 8 مثلا كوس ديال بي سور 8. هنا الا بغينا نحسبوا كوس ديال بي سور 8 parmi لي ميثود اللي نقدروا نستعملوا هو ان بي سور 8 في الحقيقه راه هي لا مواتي ديال بي سور 4. راه الا شدينا بي سور 4 وقسمنا على 2 هذه راه هي بي سور 8. علاش؟ لانه مثلا ناخذ هذا ونضربو في لانفيرس ديال هذا غتعطيني فينالمون بي سور 8. داكوغ دونك هنا يمكن ليا نستعمل هاد القاعده هادي. يعني بغيت نحسب كوسينوس ديال بي سور 8 شنو غادي ندير؟ غنمشي لهاد ا اللي عندي هنا في هاد الريلاسيون هاد ا اللي عندي هنا في هاد الريلاسيون نعوضها بي سور 8. دونك شوف شنو يولي عندي. نقدر نجي نكتب اون كوس ديال بي سور 8 او كاري شنو تتساوي 1 بلس الكوسينوس ديالاش ديال 2 fois p sur 8 sur 2 et par la suite c'est quoi? C'est 2 1 plus 2 fois p sur 8 8 راه هي 4 fois 2 واحد 2 تمشي مع 2 تبقى ليا غير كوسينوس ديال p sur 4 وهذه الا حسبنا كوس ديال بي سور 4 تنعرفوا نحسبوها راه هي راسين 2 sur 2 الماء. هذه عندنا كقاعده sur 2 هنا من بعد نديرو توحيد المقام تولي 2 بلس راسين 2 sur 2 لو تو sur 2. من بعد الا خديت هاد الفراكسيون ضربتها في لانفيرس ديال هذا تولي عندي 2 sur راسين 2 لو تو sur 4
وانتوما يمكن لكم تعقلوا على واحد القاعده. الا عندي ا على بي لو تو سور سي، وهادي توليو تحتاجوها بزاف سورتو في الثانيه بكالوريا. هنا عوض تاخد هادي وتضربها في لانفيرس ديال سي اللي هو واحد على سي، شد غير، ولكن تيكون عندنا شوف تتكون عندنا فوق هاد الفراكسيون عندي واحد الفراكسيون، يعني فوق هاد الخط كاينه فراكسيون وهنا عندنا غير عدد. شنو تندير؟ كنشد غير بين هبطه نضربها في سي، تبقى الفوق، وبين هبطه نضربها في سي تولي بي سي. داكوغ؟ علاش؟ لانه الا خديت ا على بي وضربتها في الانفيرس ديال سي اللي هو واحد على سي، هادي الا حسبنا راه تعطينا هادي. دونك انا باش ما نضيعش الوقت نقدر غير بين هبطه نضربها في سي ونكتب ديريكتومون هاد بحال هادشي اللي درت انا، دو هبطه دو ضربتها في دو هبطه دو ضربتها في دو، عطاتني دو بلس راسين دو سور 4. فوالا شنو لقيت دابا؟ لقيت انا الكوسينوس ديال بي سور 8 لو تو كاري كيساوي هاد الريزولتا. شنو تنعرفو على الكوسينوس؟ اي بويسكو كوس ديال بي سور 8 راه كبر من زيرو. علاش؟ كار بي سور 8 بي سور 8 راه محصور بين زيرو بي سور 2. داكوغ؟ بي سور 8 راه كومبري انتر زيرو سور 2. حنا سور لانترفال زيرو بي سور 2 تنعرفو الكوسينوس راه بوزيتيف. الوغ شي حويجات اللي شفناهم في 5 اني. الوغ انايا غادي ناخدو، لانه كوس او كاري ديال بي سور 8 كتساوي هادي، يعني كوس ديال بي سور 8 اما تساوي الغاسين ديال هادشي كامل ولا موان غاسين ديال شنو. دونك بيسكو انا عرفت الكوسينوس بوزيتيف ناخدو غير السوليسيون اللي هي بوزيتيف، بمعنى الكوسينوس ديال بي سور 8 شنو غتساوي في هاد الحال؟ الغاسين ديال هادشي كامل، يعني يكون عندنا الغاسين على 2 بلس غاسين 2 على الغاسين ديال 4 غتولي غير 2، لانه دخلت الغاسين على هادشي كامل، غاسين فوق غادي يبقى حتى حاجه ما تسامبليفيا، والغاسين ديال 4 ها هي 2. انا كتبت ديريكتومون 2 لان مبقاش عندي فين نجاوب هنايا. دونك المهم هو انكم تفهموا الطريقه. داكوغ؟ تري بيان. نفس الطريقه نقدروا نستعملوا مثلا الا قال لي احسب السينوس ديال بي سور 12، نقدروا نفكروا نستعملوا هاد لا دوزيام بي سور 12 في الحقيقه راه هي لا مواتي ديال بي سور 6. ويمكن لكم شي زيلاف تمشيو تحسبوا السينوس ديال بي سور 12 بنفس الطريقه اللي درنا هنا، غير هنا عوض نستعملوا القاعده الاولى نستعملوا هاد القاعده، وغادي تلقاو السينوس ديال بي سور 12 شحال تتساوي. داكوغ؟ تري بيان. نقدروا فوالا ناخذوا شي ورقه اخرى. باغ اكزومبل نقدروا مثلا يعطانا شي كيسيون ولا ناخذوا سي بون فوالا ان اكزرسيس. يقدر يقول لي مثلا مونطري كو سوا اكس، هنا اكس عندنا ابارتيان ا، دونك اكس سي ان رويال، قال لي بين ان 1 بلس كوس اكس بلس سينوس اكس تساوي 2 كوس او كار ديال اكس سور 2 فاكتور ديال كوس ديال اكس سور 2 بلس سينوس ديال اكس سور 2. عطاتني واحد ليكزيرسيس بحال هكايا، دونك بين ان هادشي كيساوي هادشي. دونك شنو تندير انا هنايا؟ نقدر هنايا فوالا نقدر ننطلق من هنا، عندي 1 بلس كوسينوس ديال اكس بلس سينوس ديال اكس. هاد 1 بلس كوس اكس كنا هضرنا قبيله على دي فورمول. فوالا سي بون. دونك هاد 1 غادي نخليها، وهاد كوس اكس نقدر نطبق عليها هاد القاعده اللي هضرنا عليها قبيله. هاد القاعده هنا ملي تكون عندنا شي اونكل شي باردون شي نومبر، هنا تيكون لا مواتي ديالو، لا مواتي ديال 2 ا راه هي ا. دونك نقدر نطبق هاد القاعده، غير هو في بلاص 2 ا عندي هنا اكس. دونك شنو نجي نكتب هنايا؟ غنكتب هاد لو 1 خليته في بلاصتو، وهاد كوس اكس نقدر نكتبها هي 2 كوا او كاري ديال اش، لا مواتي ديال اكس راه هي اكس سور 2. داكوغ؟ موان 1 هاهي فين هي بلس سينوس اكس. هاد سينوس اكس نقدر نطبق عليها واحد القاعده اللي حنا تنعرفوها ديجا شفنا في لا سيونس اللي فاتت، او بالنسبه في واحد لا فيديو بريسيدون. تنعرفوا ان السينوس ديال 2 اكس شنو تتساوي؟ 2 سينوس اكس كوسينوس اكس. هاد داكشي اللي تيكون هنا داخل تيكون هو لا مواتي ديال الشيء اللي كنكتب هنا وهنا.
دونك نقدر نطبقها حتى بالنسبه لسينوس اكس. لا مواتي ديال اكس هي اكس سور 2، دونك نقدر هاد سينوس اكس نكتبها هي 2 sinus x cosinus pardon sinus x sur 2 cosinus x sur 2. D'accord. من بعد هاد موان زاد نمشي مع اش يبقى لي هنا، تبقى لي 2 cos au quart ديال x sur 2 plus 2 sinus ديال x sur 2 cosinus ديال x sur 2. تيبان لي نقدر نفاكتوريزي ب 2 cos x sur 2 كاينه هنا كاينه حتى هنايا. هنا عندنا 3 فاكتور، دونك فاكتور كومان اللي كاين هنا راه هو 2 cos x sur 2. هنا تبقى لي واحد cos x sur 2، وهنا تبقى لي غير هادي sinus plus sinus ديال x sur 2. اي فوالا تنكونو جاوبنا على لا كيسيون ديالنا. D'accord. Très bon. Maintenant on passe à d'autres formules. واحد دي فورمول تما لي très important surtout في les équations تينفعونا بزاف surtout ملي تنبغي ندير لا فاكتوريزاسيون. ملي تتكون عندنا هاد القواعد خصكم تحفظوا الله داير cosinus ديال p plus cosinus ديال q. p و q ce sont des nombres réels. شنو تتساوي هنا؟ قال لها هي 2 cos p plus q sur 2 fois cos p moins q sur 2. Très simple. خاصك تحفظ هادي. cos plus cos كيعطينا 2 cos cos. p plus q هنا p plus q sur 2 هنا p moins q sur 2. ثم عندنا cos ديال p moins cos ديال q. شوف هنا ملي تتكون هنا موان تيتبدل هنا في بلاصه كوس تنديرو سين وكتزاد واحد الموان هنايا، دونك موان 2 سينوس ديال بي بلس كيو سور 2 سينوس ديال بي موان كيو سور 2. دونك شوف لا اختلاف كبير بين هادي وهادي، غير هنا بلوس رجعت موان حتى هادو تبدلوا، الكوسينوس دار في بلاصتهم سينوس وهنا عوض 2 درنا موان 2. اذا هادو دي غولاسيون ا روتونير. راه نتوما الديمونستراسيون ديال كيفاش جبنا هادو راه ديروها في الكلاس، و سي با امبورطون. اللي هو امبورطون وتعرف تطبق هادشي في لي زيكزارسيس، يعني هادو خصهم يتحفظوا. شنو عاوتاني عندنا سينوس ديال بي بلس سينوس ديال كيو، وعاوتاني سينوس ديال بي موان سينوس ديال كيو. بالنسبه للسينوس ديال بي بلس سينوس ديال كيو شنو كتساوي؟ هي 2 سينوس ديال بي بلس كيو سور 2 فوا الكوسينوس ديال بي موان كيو سور 2. دونك شوف هنايا تكون عندي هنا السينوس هنا سينوس، راه كتبان ليا السينوس والكوسينوس بجوجهم. كوس كوس كتبان ليا كوسينوس كوسينوس ملي تكون هنا بلوس، وكوس موان كوس كتبان ليا سينوس سينوس بجوج غير سينوس. ملي تكون سينوس بلس سينوس هنا 2 هنا كاين سينوس كوسينوس او مور تري كلير. ملي تكون عندنا سينوس موان سينوس شنو تيولي عندنا 2 سينوس ديال بي موان كيو، ولا ندير انا كاع كوسينوس ديال بي بلس كيو سور 2 سينوس ديال بي موان كيو سور 2. داكوغ. دونك هنا شنو عندنا؟ هادي تقريبا راه تتشبه لهادي، غير هنا ملي تتكون هنا بلس ملي تنكتب السينوس تتكون حتى هنا بلس، وملي تتكون هنا موان ملي تنكتب السينوس حتى هنا تتكون موان. وراه ديما في هاد لي غولاسيون ديما كتلاحظوا بي بلس كيو سور 2 هنا بي موان كيو سور 2 عاوتاني بي بلس كيو سور 2 موان بي موان كيو سور 2 اكسيتيرا كيتعاودوا بنفس الطريقه. دونك الله يرضي عليكم هادو دي غولاسيون ا روتينير نحفظوهم. داكوغ. يعني نجلس في الدار نبقى نعاود في هادشي حتى يتحفظ ليا مزيان. غنشوفوا لي زابليكاسيون ديال هادشي، نخلي هادشي حدايا باش نشوفوا لابليكاسيون ديالو نفهموه مزيان. غناخذ واحد الورقه. فوالا نعطي اكزومبل مثلا، يقدر مثلا في شكل اكزرسيس يقول لي مثلا montrer que cosinus ديال 2x plus cosinus ديال x كتساوي 2 cosinus 3x sur 2 cosinus ديال x sur 2. طيب هنا ملي تتعطاني شي حاجه بحالك سمي نطلق من لا سوم. دونك هادي كيفكرني بهاد الغولاسيون كوس ديال شي حاجه بلس كوس ديال شي حاجه. هنا بي راه هي 2x و كيو هنا x. دونك هاد لي فورمول شنو تيخلونا نديرو؟ تيساعدونا باش ندوزو من واحد لا سوم للبرودوي، يعني بحال تندير الفاكتوريزاسيون. داكوغ. كيساعدونا باش نديرو ترانسفورماسيون ديال واحد لا سوم اون برودوي.
داكوغ. ملي تهضر على لا سوم راه بحال سوستراكسيون. داكوغ، سوستراكسيون اون برودوي. عاوتاني نفس هنايا لا سوم اون برودوي اكسيتيرا. دونك هنا شنو غادي ندير؟ عندي انطلق من هنا باش نوصل هنا، نطبق هاد القاعده الاولى. دونك شنو نجي نكتب؟ كوس ديال 2 اكس بلس كوس ديال اكس شنو تتساوي؟ 2 كوس كوا؟ هادي زايد هادي على 2، يعني 2 اكس بلس اكس سور 2 في الكوسينوس ديال هادي ناقص هادي على 2، 2 اكس موان اكس سور 2. خصني نلقى داكشي اللي عندي تما. هنا تتولي 3 اكس سور 2 هنا كوسين ديال اكس سور 2. سي اكزاكتومون داكشي اللي عندنا. تنكونو سالين جوج الصوره سالين. التلاميذ اللي ما حافظينش هاد لي فالاسيون يبقاو واحد هنا ما عارفش شنو غادي يدير. داكوغ. دو ميم فاصون شيرز إليف نخليكم نتوما هادي تخدموها. كوسين ديال 7 اكس موان كوسينوس ديال 5 اكس. دونك هادي عندنا الكوس موان كوس، معناها نستعمل هاد الغولاسيون. دونك نخليكم نتوما تستعملوا هاد الغولاسيون وتلقاو لي هادي شحال تتساوي. داكوغ. واللي بغا يتواصل معايا با واتساب راه كاين النيميرو ديالي. فوالا. نقدر مثلا ناخدو مثلا فاكتوريزي. عطاني كيسيون فاكتوريزي وعطاني واحد ليكسبرسيون ا اكس فيها مثلا سينوس اكس بلس سينوس 3 اكس بلس سينوس 7 اكس بلس سينوس 5 اكس. قال لي فاكتوريزي هاد ليكسبرسيون كامله. انا نقدر مثلا هادي نقدر نحولها لبرودوي، وهاد لاصوم تا هو نقدر نحولو لبرودوي، ومن بعد نقدر نشوف شي فاكتور كوما كاين هنا وهنا. هادي كندير تنحولها لبرودوي، نستعمل هاد القاعده سينوس ديال شي حاجه زائد سينوس ديال شي حاجه. دونك شنو عندنا هنا؟ 2 سينوس ديال بي سور كو سور 2 فوا كوس ديال بي موان. نطبق هادشي. شنو قلنا؟ 2 سينوس ديال هادي زائد هادي اكس زائد 3 اكس سور 2 فوا كوسينوس ديال هادي ناقص اكس موان 3 اكس سور 2. دونك داكشي طبقناه كما ينبغي. ندوز عاوتاني دو ميم فاصون. شنو ندير؟ بلوس 2 سينوس كوا؟ هادي زائد هادي سور 2 7x plus 5x sur 2 fois cosinus ديال 7x moins 5x sur 2. من بعد x plus 3x sur 2 شحال تساوي؟ هي 2 سينوس 4x sur 2 غتولي 2x. داكوغ. وهادي اللي حسبنا شنو غتولي؟ كوسينوس ديال موان x لأنها تولي موان 2x sur 2 هي موان x بقى غير موان x. بلس 2 هادي اللي حسبنا 12x sur 2 غتولي 6x سينوس ديال 6x. وهادي اللي حسبناها تولي كوسينوس ديال 7x moins 5x سي 2x sur 2 سي x. داكوغ. من بعد هادي نقدر نسامبليفي. عندنا قاعده الكوس ديال موان x هي كوسينوس x، يعني موان كتحيد. هادي شفتو هاد القاعده العام اللي فات. اش تولي؟ نقدر نكتب غير 2 سينوس ديال 2x فوا كوسينوس ديال x بلس هادي ما عندي ما نسامبليفيها تبقى 2 سينوس ديال 6x فوا كوسينوس ديال x. شوف كانوا عندي 4 تيرم ولاو عندي دابا غير 2 تيرم. هاد التيرم الاول التيرم الثاني خصني نكمل لا فاكتوريزاسيون. لا كيسيون هو نفاكتوريزي. هنا تيبان لي نقدر نفاكتوريزي ب 2 كوس اكس. ها انت 2 كوس اكس كاينه هنا وكاينه هنايا. دونك اش تولي؟ 2 كوس اكس. الا عملت هنا ب 2 كوس اكس غتبقى هادي هي فين هي سينوس ديال 2 اكس. وشنو غتبقى لي هنايا؟ بلس سينوس ديال 6 اكس. داكوغ. هنا بغيت نوقف هنا سي فيني. بغيت نكمل هاد سينوس ديال 2 اكس بلس سينوس ديال 6 اكس حتى هي نطبقو على هاد القاعده هادي. دونك اش تولي؟ هنا 2 كوس اكس نخليها، وهادي شنو غتولي؟ غتولي 2 هاهي سينوس بي بلس كيو هي سينوس ديال بي بلس كيو سور 2 فوا. دونك شنو نجي نكتب؟ 2 sinus ديال 2x plus 6x sur 2 fois cosinus ديال 2x moins 6x sur 2. شيولي عندي 2 cos x fois انا هاد الاقواس نقدرو نحيدهم مبقى عندهم حتى شي دور 2 هنا 2x plus 6x سي 8x على 2 دونك غتولي sinus ديال 4x وهنا 2x moins 6 moins 4x sur 2 سي moins 2x cosinus ديال moins 2x. هاد 2 فوا 2 سي 4 كوس اكس نخليها في بلاصتها سينوس 4 اكس نخليها في بلاصتها وكوسينوس ديال موان 2 اكس نقدروا نكتبوا غير كوسينوس ديال 2 اكس لانه عندنا قاعده الكوس ديال موان ا راه هي الكوس ديال ا. وهاد القاعده شفتوها العام اللي فات. اذا هاني ا اكس كتبتها
درت لها الفاكتوريزاسيون او بيان كتبتها فهم تيقول لي فاكتوريزيون بحال تيقول لي écrire sous forme d'un produit يعني كتبت ax sous forme d'un produit et c'est fini. D'accord? Chers élèves, merci infiniment à votre attention et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois, Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.